مشكلة الإصبع المعلق أو كما يسمى الإصبع الزنادي من المشاكل اللي بنشوفها في عياداتنا بشكل يومي ومتكرر، واللي بتكون منتشرة بين ستات البيوت على العموم وعيانين الأمراض المزمنة على الخصوص زي مرضى السكر. والمشكلة دي عبارة عن خلل ميكانيكي في حركة الإصبع، واللي المفروض إنها في الوضع الطبيعي بتكون حركة سلسة وناعمة. فاللي بيحصل هنا هو تعليق أو قفش للصباع أثناء ثانيه، وطرقعة مع قفزة أو نطة أثناء فرده، واللي بتكون في بعض الأحيان مصحوبة بألم ومحدودية في الحركة، وممكن توصل لحد عدم مقدرة العيان على فرد صباعه حرفيا. فلو حضرتك أو حضرتك بتعاني من المشكلة دي، فخليكم معانا في الحلقة الخفيفة ديت علشان تفهموا سبب المشكلة وتعرفوا طرق تجنب حدوثها وبروتوكول علاجها بإذن الله، سواء في بداية المشكلة أو حتى لو الموضوع اتعقد وسبت حركة الصباع ومعرفتش تفرده. لو حضرتك مشترك في القناة برحب بيك مرة تانية، ولو أول مرة تشوفنا بندعوك للاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات علشان توصلك حلقاتنا لحظة نشرها. حياكم الله. أنا دكتور محمد عبد الله زرد، أخصائي جراحة العظام والمفاصل والعمود الفقري، ودي قناة دكتور زرد أورثو، قناة طبية توعوية باللغة العربية هدفها تبسيط المعلومات الطبية بشكل عام، خصوصا في مجال أمراض ومشكلات العظام والمفاصل والعمود الفقري وكمان إصابات الملاعب، علشان تتفهم أبعاد مشكلتك وتعرف إمتى تتوجه للدكتور في الوقت المناسب. فركزوا معايا. علشان تفهم ازاي الاصبع بيعلق، المفروض نفهم الاول وببساطه التركيب التشريحي لوتر الاصبع واللي مسؤول عن حركته في التني والفرد. المنطقه دي من الدراع اسمها الساعد. الساعد ده من الناحيه الاماميه فيه العضلات القابضه للرسغ والاصابع، يعني اللي بتتنيهم، وبيمتد منها حاجه كده زي الاحبال الطويله اسمها الاوتار، وهي اللي بتربط العضلات القابضه دي بعظام الاصابع. وبيحيط بكل وتر من دول زي ما احنا شايفين غشاء زي السلوفانه كده بيغلفه، وبيسمح للوتر ده بالحركه بنعومه ومن غير مشاكل او اعاقه مع حركه الاصبع في التني والفرد. والغشاء ده ربنا سبحانه وتعالى مثبته في العظم بتاع الصابع بحزام قوي اسمه البكره او البولي، واللي بيمسك الوتر كويس في العظم ويخليه ماشي في مجرى زي النفق عشان يؤدي وظيفته في تني الاصبع على الوجه الامثل. فلما تنقبض العضلات القابضه اللي في الساعد، فهنا البكرات او البوليس دي بتساعد في توجيه الاوتار في حركه التني والفرد جوه النفق اللي ربنا سبحانه وتعالى رسمه ليها، واللي بيخلي الاوتار تنزلق فيه بسلاسه مع الحركتين بتوع التني والفرد في الوضع الطبيعي. طيب ازاي بيحصل الاصبع المعلق؟ اللي بيحصل هنا هو ان البكره او البولي اللي عند قاعده الاصبع بتلتهب وبتورم، فبتضيق السكه اللي ماشي فيها الوتر والغشاء المحيط بيه، واللي بدوره بيخلي حركه الوتر صعبه كانه انحشر جواها. وبعد شويه ومع مرور الوقت واهمال علاج المشكله في اولها، الوتر هو كمان بينتفخ وبيورم وبيعمل زي بالونه كده قرب البكره اللي معدي فيها، وبالتالي مجال حركته بيكون اضيق. فلما تتني صباعك الحته الورمه دي هتعمل تعليقه كده لحد ما تعدي تحت البكره، وبكده هتحس بنطه في الصباع اول ما تنسفلت تحت البكره مع فرد الصباع. بالمناسبه النطه ديت بسبب ان العضلات الناحيه الثانيه اللي بتفرد الصباع بتروح شداه. وبرضه ومع التمادي في اهمال العلاج في اول ظهور المشكله، ممكن الوتر يورم زياده لدرجه ما تخليهوش يدخل تحت البكره اصلا، وده هيحجم حركه الصباع ويخلي العيان ما يعرفش اصلا يفرد صباعه. مين الناس اللي بيحصل لهم مشكله الاصبع المعلق؟ في الحقيقه السبب الحقيقي لحدوث المشكله مش معروف، بس لوحظ انه بيحصل لفئه معينه من الناس بتكون اكتر عرضه من غيرها لحدوث المشكله دي. اول فئه هم الستات على العموم، وده لان الاعمال المنزليه الروتينيه زي غسيل المواعين واعمال المطبخ وغيرها بتخلي الضغط على الايد اكتر، وده بيعمل اجهاد للاوتار. واكتر فئه منهم بقى من الستات بيحصل لهم المشكله دي هم اللي عمرهم عدى سن ال50. تاني فئه هم عيانين السكر، ودول اكتر فئه بتغلب الاطباء في العلاج، لان هم من ناحيه عرضه لتكرار الالتهابات اكتر من غيرهم، ومن ناحيه تانية عندهم ضعف في الاعصاب الطرفيه معظم الوقت بسبب السكر. ده غير ان عيانين السكر بتحصل لهم مشكله بتاعه الاصبع المعلق دي في العاده في الناحيتين الاثنين، وكمان بيحصل في اكتر من صباع مش في صباع واحد. والفئه الثالثه من الناس المعرضين لحدوث مشكله الاصبع الزنادي او المعلق
هم الناس اللي بيمارسوا الامساك المتكرر بايدهم وصوابعهم، واللي وظائفهم في العاده معتمده على حركه اليدين والاصابع بشكل اساسي، حركه بترهق الجزء ده من الجسم زي الاعمال المكتبيه والكتابه على لوحات المفاتيح ومسك فرط الكمبيوتر وغيرها لفترات طويله. والفئه الرابعه هم اصحاب الامراض المزمنه او الروماتيزميه زي النقرس والتهاب المفاصل الروماتيزمي ومرضى نقص افراز الغده الدرقيه. والفئه الخامسه دول مش كتير قوي، بس لوحظ ان الناس اللي عندهم نقص في بعض المعادن والفيتامينات زي مثلا نقص فيتامين بي 12، بالمناسبه ده له دور مهم جدا في صحه الاوتار والعضلات والاعصاب، نقصه ونقص فيتامين د 3، والناس دي ناس كتير منهم بيحصل ليهم مشكله الاصبع المعلق ده بشكل ملفت للانتباه. واخيرا الفئه السادسه، ودي فئه من الناس اتكلمنا عليهم في حلقه قبل كده، وهم الناس اللي عندهم اختناق في عصب الرسغ الاوسطي. الناس دي 60% منهم بتحصل لهم مشكله الاصبع المعلق ده بشكل متكرر وواضح. في العاده بتحصل المشكله دي في اي صباع، ولكن الاصابع الاكثر تاثرا هي الاصابع الاطول في الايد زي الصباع الوسطاني والصباع اللي جنبه الرابع، ده غير صباع الابهام واللي بيعد واحد من اكثر الاصابع اللي بيظهر فيها المشكله دي على العموم. في البدايه بتبدا المشكله دي بظهور الم في قاعده الصباع خصوصا مع تني الاصابع وفردها، وبيظهر اكتر مع احكام قبضه الايد لما تيجي تمسك حاجه. الالم ده بيحصل قبل مرحله التعليقه بتاعه الصباع على طول، وحتى ان العيان في التوقيت ده مش بيبقى عارف يحدد مكان الالم او طبيعته بشكل دقيق شويه. وبعد كده بيبدأ يظهر زي دم على الوتر كده انت بتحس بيه، بيكون متزامن مع الألم، وممكن يزود كمان من حدة الألم دوت لحد ما تبتدي التعليقة اللي هي بتحصل بقى وبتكون في الأول بسيطة. مع إهمال المشكلة دي بتبقى التعليقة أكتر حدة وصعوبة في تاني الصباع وفرده، وهي دي في العادة اللي هي التعليقة اللي بتجيب العيان للدكتور عشان يكشف، ولو أهمل في علاجه بنوصل للمرحلة الأخيرة واللي بيعلق فيها الصباع تماما وما يتفردش. وتشخيص الحالات دي هو تشخيص إكلينيكي بامتياز بيكون بواسطة طبيب العظام في العيادة الخارجية. أهم نقطة في تحسن المريض هو إنه يروح للدكتور بدري، يعني مع أول ظهور المشكلة. كل ما تأخر المريض كل ما كان التحسن بطيء والمضاعفات أكتر. وبروتوكول العلاج هنا بينقسم لنقطتين، النقطة الأولانية هي علاج الألم، والنقطة الثانية هي علاج المشكلة الميكانيكية اللي هي تعليق الصباع. الأول علاج الألم. علاج الألم بيكون بداية بالبعد عن الأسباب زي تقليل استخدام الأصابع وإجهادها خصوصا في الأعمال المنزلية اللي اتكلمنا عليها، أو حتى الأعمال المكتبية زي الكتابة ومسك فرط الكمبيوتر لفترات طويلة وغيرها. وكمان ما نعملش ضغط على الصوابع باي شكل، يعني مثلا ما تجيش وانت تعبان تفتح غطا ازازه وعمال تشد عليها فبتزود الالتهاب اللي هنا او اي حاجه شبه كده. وبرضه من الاسباب الاهتمام بالعلاج التحكمي للامراض المزمنه اللي ذكرناها في الاسباب زي السكر والنقرس ونقص افراز الغده الدرقيه ونقص الفيتامينات وهكذا. الحاجه الثانيه في علاج الالم وبدايه المشكله هو تثبيت الاصبع. تثبيت بالطريقه اللي يشوفها الدكتور المعالج للحاله ومناسبه ليه، سواء بعمل جبيره او تثبيت الصباع بدعامه شبه رقم 8 انجليزي زي اللي قدام حضراتكم دي، مع عمل كمادات على الحتت المورمه اسفل قاعده الاصابع خصوصا في اول ظهور المشكله خالص، ودي بتجيب معاها كويس جدا. وبعد كده بيوصف الطبيب المعالج وعلى حسب حاله المريض وتقييمه النهائي مضادات التهاب غير كورتيزونيه مع مضادات للتورم غير العلاج الدوائي للاسباب الاخرى زي نقص المعادن والفيتامينات وغيرها. لو كل ده ما جابش نتيجه بيلجأ الطبيب للعلاج الطبيعي مع العلاج الدوائي في بعض الاحيان. وبعد كده سواء النتيجه ما كانتش مرضيه او ان المريض راح للدكتور متاخر شويه، بيكون هنا في بروتوكول للعلاج مبني على علاج المشكله الديناميكيه او الخلل الميكانيكي اللي هو التعليقه. بيلجأ فيها الاطباء للحقن الموضعي بالكورتيزون او حتى بحقن البلازما ده على اساس ان فيها مضادات اكسده ومضادات الالتهاب بكميه كبيره. والحقن هنا بيكون في غشاء الوتر او البكره المحيطه بيه مش في الوتر نفسه، وممكن نحقن لحد 3 مرات منفصله، ولكن وللاسف الحقن في عيانين السكر ما بيكونش مؤثر قوي، وبرضه احيانا بيكون له مضاعفاته على الرغم من انه بيكون بحرص شديد جدا. وده علشان تاثير الكورتيزون على السكر من ناحيه، ومن ناحيه ثانيه تكرار حدوث مشكله الاصبع المعلق دي في الفئه دي من العيانين حتى لو عملوا الحقن كذا مره. واخر حل بيكون دايما الحل الجراحي، واللي بيكون والعيان صاحي وبنج موضعي، وطريقتها بتبقى حاجه من اتنين. الطريقه الاولانيه هي الطريقه الكلاسيكيه المشهوره والمجربه، ودي محبوبه عند الاطباء
وبتكون بعمل فتحه صغيره بالمشرط فوق البكره الاولانيه اللي تحت قاعده الصباع، وشق البكره ديت علشان نخلي الوتر بالجزء المنتفخ اللي فيه يتحرك بحريه رايح وجاي مع تاني وفرد الصباع. عمليه سهله وبسيطه فعلا، بس بيكون اللجوء ليها محدود وفي اخر خط العلاج، من ناحيه بسبب مضاعفات العمليات الشائعه واللي بتكون مع اي جرح، زي حدوث التصاقات تحت الجرح او تلوثه، خصوصا لو اهمل المريض لتعليمات ما بعد العمليه. علشان كده لازم المريض يتبع كل تعليمات الطبيب المعالج وما يستهونش بالعمليه دي. الطريقه الثانيه ودي من غير جرح خالص، بيسموها الاطباء مينيمالي انفيزيف. هي لسه قيد التجربه، في ناس بتعملها وناس لا. وطريقتها بتكون بسن ابره، يعني تحط بنج ويخش بسن ابره على المكان اللي فيه العمليه. ويفضل برضو انها تكون بتوجيه من السونار زي ما حضراتكم شايفين. فكره الطريقه دي معتمده اكتر على حجم البكره الملتهبه وتخانتها، فلما تكون المشكله في المراحل الاولانيه والبكره نفسها مش ملتهبه قوي او تخينه قوي، فهنا بيكون هدفها محاوله قطع الوتر من غير جرح كبير. اما لو كانت المشكله متاخره والبكره سميكه، فبتكون فكرتها هي اضعاف البكره اللي فوق الوتر بحكها بالسن ده، واللي برضو هيدي حريه اكبر لحركه الوتر المنتفخ تحتها علشان هيسهل دخوله. واكتر فئتين بنتاخر في عمل الجراحه ليهم هم عيانين اصبع الابهام المعلق على العموم، وده تجنبا لعصب موجود هنا. والفئه الثانيه هم عيانين السكر على الخصوص، وده لان عيانين السكر هم اكتر فئه بيحصل لها تيبس بعد العمليه من ناحيه، ومن ناحيه تانية معدل رجوع وحدوث نفس المشكله ليهم تاني كتير عالي زي ما قلنا عليها من شويه. وفي النهايه بنفكركم دايما قرار العلاج بيكون بتوجيه من الطبيب المعالج اللي فحص الحاله ومتابعها وعارف تاريخها المرضي كويس وطبيعه اسلوب الحياه اللي عايشه بيه. لهنا بنكون وصلنا لنهايه الحلقه. بنفكركم بالاشتراك في القناه وبرحب باستفساراتكم واسئلتكم ومقترحاتكم تحت الفيديو. شكرا للمشاهده، في امان الله.